السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. غنحاول نخرج على المألوف وغندوي على واحد الموضوع مستعجل. واش كتامنوا باللي الفضائيين كاينين؟ OK، شوفوا هذا المخلوق، شوفوا رجلين عنده كي دايرين، بحال الباتانات ديال القوطاس كيلعب به ميسي. وانت كتقول مع راسك كيفاش كيدير لها ميسي ملي كيروى، ملي كيدريبلي، ملي كيدوز بين اللعابه. شو هو كيفاش كيتمشى، كيلصق ولد الحرام. شو وعنده هاد l'anter، انا شك فيه، كلهم عندهم هاد l'anter واخا يكون صغير كبير. شوفوا ال design ديالو كي داير، شو شو شو. هادو كيتمشاو بال wifi، بال télécommande. هادوك اللي صيفطوهم، هادوك كيتحكموا فيهم، كيمشيوهم بال télécommande. او شو دابا دوز واحد شي ايامات غيغبروا عاوتاني، ما تشوفهمش، بحال الجنون. كانوا هنا، فين مشاو؟ الله اعلم. دابا هما غير كيستغلوا هذا الربيع، هذا الشجر اللي كاين دابا، كيهجموا على المحاصيل ديال الفلاحه، ديال الناس، كيعطيو الدق للربيع. انا النظرية ديالي بلي هادو فضائيين كيهبطوا هنا للمغرب باش يديروا خدمتهم، ولكن حنا ما خصناش نقبلوا بهذا الشيء، خاصنا نعرفوا بعداش هذا الشيء. انا اول مرة نشوف هذا العجب هذا. شو ولكن كاين اللي كيقول لك الفضائيين هادي غير خرافه، ما كاينينش، هادشي ماشي حقيقة. انا كنقول لكم بلي الفضائيين حقيقة، ما فيهاش اللعبة دي، ما فيهاش الضحك. راه كاملين تفرجنا في الافلام، كنشوفوا كيفاش كيصوروهم كائنات بحال الانسان، كيصوروهم هما كيصوروهم بحال الانسان، لون خضر، عندهم الراس كبير بحال هكا وعينيهم كبار، واحد الشكل بحال هكا. المهم كيصوروهم بحال الانسان، ولكن في الحقيقة راه يقدروا يكونوا بحال الزواحف، يقدروا يكونوا بحال هاد الدونيت هذا بحال هكا. انا اول مرة نشوف هاد الشيء. انا عارف بلي ما غاديش تيقوا، ولكن المهم انا اللي عليا درتو، انا غير قلت لكم، انا غير دزت بان لي هاد الشيء وكنتعجب، قلت راه ندوي عليه. اليوم شحال التاريخ؟ اليوم 9/5/2025. بغيت غادي نحط هادشي اللي ضربنا بشي ليزر، يجيني شي ليزر من السما direct، الله يحفظ. شفتو عند هاد l'anter هذا مقيم على الربيع هنايا. و عرفتي دابا شنو جاني لراسي؟ ديك القصة ديال الرسول صلى الله عليه وسلم ملي كان صغير، جاو عنده واحد كان كيلعب مع الدراري، عرفت وقيلا جاو عنده شي جوج رجال، واحد جوج رجال بحال هكا، جاو عنده قصدوه direct، شدوه بحال هكا، نعسوه بحال هكا على ظهره، وبداو كيخرجوا داروا ليه واحد العملية، فتحوا ليه القلب ديالو بحال هكا، فتحوا ليه الصدر ديالو، وبداو كيجبدوا القلب ديالو، ودوك الدراري هربوا. كنقول مع راسي كيفاش هادو، كيفاش هاد الدراري هربوا، علاش هربوا هاد الدراري؟ يعني هاد جوج درجال اللي جاو عند الرسول وقصدوه، هو دري صغير كان كيلعب مع الدراري الصغار عادي. هاد جوج درجال ماشي عاديين، هبطوا من السما وجاو قاصدينو وخرجوا القلب ديالو وغسلوه. المهم القصة راه كاينه، قلبوا عليها في جوجل. عاوتاني ملي كبر ديك القصة فاش ركب على البراق وطلع للسما. عاوتاني كاين دابا الناس اللي كيقول لك باللي كيعاودوا القصص ديالهم، قصص حقيقية، باللي جاو يعني بحال الشكل ديال الانسان هبط من السما واختطفهم وداهم حتى شافوا شي حاجة في الفضاء فين ساكنين هما في شي كوكب اخر، وملي قضاو بهم الغرض داروا بهم شي حاجة، شي اعمال، شي حاجة، شي ما نعرف، رجعوهم عاوتاني للارض. يعني نفس الشكل. انا ما عرفت، انا هادشي جاني لدماغي دابا بغيت نقولو صافي. وقبيله قبل ما نصور هاد الفيديو، غير قبيلة تلاقيت واحد ثلاثة الناس هنايا ساكنين هنا في هاد المنطقة نيت، حتى هما بان ليهم هادشي، هاد المخلوق هذا. انتم تقدروا تحقروه بحال هكا، ولكن هما شافوا بحال هكا، تلاقيتهم غير دابا. كيقلبوا فيه بحال هكا. هادشي حتى هما جاهم غريب، جاهم غريب، هما ولاد المنطقه. هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، ونتشوفوا في فيديو اخر. تشاو.